توقع فزعة الكفو تلقى في الرخو، ولا توقع ضعف الانذال يلقى في الشجاع. ما ينور ليلك الا القمر ولا النجوم، والسماء يبقى على اسمه وتبقى القاع قاع بين ضرب الصدر والشار الاصبع للخشوم. يتضح مكر الثعالب وضربات السباع، ما يجيك الا الصديق الوفي عند اللزوم، وما يغيب الا مخادع وراضي بالخداع. اشهد انه ما يشيل الثقال الا القروب، واشهد ان العز في النفس ما هو في الطباع. المواقف يتبين شديد العزوم، والرجال اشكال وانواع والدنيا متاع. ذي سهرنا ايام لاجله وهو لا جاي ينوم، ما استوى بالشخص ذي جاي يرد الصاع صاع. واكتفاء الذات بالذات في وجه الخصوم خير لك من صحبة اشخاص صحبتهم ضياع. الزمن كم دل في الناس من عزيز قوم، لكن احفظ النصيحة معك في كل ساعة. لا تعبت وضاق صدرك وزادين الهموم، دك فوق الحيد ولا السند فوق القلع.